السلام عليكم، مرحبا بكم مشاهدي قناة مطبخ ام بسمة. اليوم غادي نقدم لكم ملاوي صغار في الفران. بسم الله. عندنا مقادير، عندي نص كيلو ديال ال force، نص كيلو ديال الفينو، عندي زبدة دايبه، الزيت، خميره ديال الدار او الخميره الفوريه، الملحة، عندي شوية سكر دايراه في الماء، صافي الماء باش غادي نجمع العجينة، الماء دافي. بسم الله. غادي نبداو، غادي ندير الدقيق هو الاول. عندي هنا نص كيلو. غندير الملحة حسب الذوق، غندير هاد الماء اللي فيه السكر، وغادي ندير الخميره، شوية الخميره غير شوية. غنخلط هادشي. دابا غادي نجمعها بيدي، ندير هاد الدلك ونتلاقاو. من بعد ما دلكات ليا العجينة، كدلك العجينة مزيان. دابا غادي نقطعها على كريصات بحال الشكل ديال المسمن. بحال هكا صغيرة، غير كريصات صغيورين بحال الشكل اللي غنديرو المسمن. صافي نخليهم تيترخاو شوية عاد نقرصهم. رخات العجينة، دابا غادي نطلقها بحال الشكل ديال المسمن. صافي غندهن بالزبده، ندير شوية الدقيق الفينو ولا السميده رقيقه. صافي غادي نلويهم. ونحطهم تيطلقوا، عاد نديرهم في الطاوه. هي ساهله بحال الشكل ديال الملاوي، هادو صغيورين كيدخلوا للفران كيجيو مقرملين. صافي غنبقى نطلق في العجينة بحال هكا. ندير الزبدة وندير الدقيق، صافي ونجمعها بحال طريقه المسمن. نعاود عاوتاني ونلوي، نلويها بحال الشكل ديال الملاوي. صافي غادي نبقى نحطها هنا تيطلق. بعد ما الملاوي ديالنا طلقوا كناخذ طاوه كندهنها بالزيت مزيان، كندهنها بالزيت. صافي تنقرص وكنحط، كنقرصهم بحال هكا شوية. صافي وكنستفهم في الطاوه، كنخليهم شوية ما غلظ ما رقاق، وتنديرهم في الطاوه. صافي كنستمر بحال هكا حتى كندير كلشي. بعد ما طلقت الملاوي ديالي في هذاك غادي ندهنهم بشوية الحليب. هذا الحليب كيعطيهم شوية اللون وكيخليهم رطبين. صافي ندخلهم للفران، نشعل عليهم من التحت وتيطيبوا، ونشعل عليهم من الفوق تيتحمروا، ونتلاقاو في التقديم. الملاوي ديالنا هما وجدوا، كيجيو مقرمشين وكيجيو مرقين بحال هكا. كنتمنى تعجبكم الوصفة ديال اليوم. ما تنساوش تسجلوا الاعجاب ديالكم في القناة. اللي اول مرة كيشوف الفيديو ديال القناة ديالنا يتسجل باش دائما يوصلوا الجديد. بالصحة والراحة والى اللقاء.